جملة يعني اني كعراقيه ما راح اقبلها من عندك صراحه. يعني انا حجاوبك هجاوب واقول لك انت ما دامك هيك كاره الحشد وماخذ موقف، ليش ما انت رحت سويت لك فصيل وقاتلت وخلصتنا من هاي السالفه؟ كل يوم انتم طالعين الحشد الشعبي وجاي يقتل ويذبح بينا وما اعرف ايش يسوي بكم، بيبوكم، ما اعرف ايش يسوي انتم مثل ما تحجون. ايش بيك ويا الحشد؟ حاط نقرك من نقر الحشد. وانت شنو محاميه مال الحشد انت؟ انا عراقية. والعداني سب اي انا شنو بالسوداني؟ انا شنو؟ انا رحت لو بنجلاديش الناس شلون بيقدمون شهادات. اسمع سحر، ما لا حد يزاود على عراقيتي سحر. انا عراقي ابن البلد. على عراقيتك هذه اكو خروقات بالحشد. اسمعي، اكو خروقات بالحشد. لا تتبنين موضوع الحشد، انت اعلامية تطرحين السؤال وبس، احنا نجاوب. لانه اسمعي، اول مرة نسبه الجريمة في بغداد، يوم نسبه الجريمة في بغداد full، نسبه الكبسله في بغداد full، نسبه الطلاق يوميا 300 400. هاي مؤسسة البشير تقول نسبة الطلاق يوميا 400 500، نسبة الجرائم، نسبة الكبسنة، نسبة قام ياخذون. شو دخل الطلاق بالحشد؟ شوف عمي اقول لك نسب الجرائم في بغداد فظيعة. تقولي للرمادي عمي اذا 2 4 5 كبسنة على يعني هم لحظة يعني هم السنة ما عندكم انتم عصابات؟ سنة هالقد كلكم مواطنين، ليش هو منو داعش؟ ليش هو بغداد مو هو بغداد مو 80% سنة، الجوامع مالتكم بغداد مو 80% سنة، احنا بدنا نحكي على ال 80 مولدنا، شنو تاكلوها كلها؟ بغداد جيد. اي نعم اي نعم. اي سحر انت لا تتبني الموضوع شيء، ترى انزعل عليك اني. الحشد سيء جدا وداعش اسوء. اكو فصائل بالحشد. اسمعيني، اسمع سحر، اكو بغير مواضيع بغير حلقات. اسمعي، اول مرة الحشد الشعبي العشائري طلع العبادي قال هذا هذا الرجال بن عندكم حشد عشائري بالمحافظة. إيه نعم. انا قرار صالح الفياض. خليني اكمل. هسه حشد عشائري العباس ابو فاضل، خليني اكمل. طلع العبادي نفس رئيس وزراء قال الحشد الشعبي ذول مال العشائر ناس تطوعوا على باب الله على مود يدافعون من مناطقهم، فعليه اليوم بعد ما تنتهي المهمة كل من يروح لاهله، ماكو insurance، ماكو تامين على ذولي. ويمك ضيفك يعرف. اول مرة احنا ما بدنا نحكي على كل الحشد، بدنا نقول لك العبادي قال قل لي عناصر مندسه والله العظيم اعيدك، اما تحكي لي الحشد وكبسل وقتل لا ما اسمح لك شيخ. قل لي عناصر بالحشد اقول لك على عيني وعلى راسي. ولا انت شنو تقول لي ضابط ارتباط انت ويا الحشد ولا سحر؟ والله اتشرف. اسمعي تتشرفين. انا ما اقبل اتشرف ويا ناس قتلوا مجرمين زنوا وذبحوا العالم. اذا انت تجاملين على مود تروحين لبغداد تخافين، انا ما اخاف. لا تخاف، انا لا اخاف ولا اسمع من ذولا ناس قتلوا مجرمين وما اتفاوض وياهم ولا اكو وثيقة سياسية، واي واحد يوافق على الوثيقة السياسية ويوافق ويسوي تسويه بالعملية السياسية والحشد يصوم ويجول مو قتله بهالدرجه اللي حاب. والله لا نسحب بالشارع، والله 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 الحشد هو مقدس، وين اكو الجيش والشرطة مقدسين وكل الشيعة مقدسين. انا ما عندي الحشد مقدس. وهذا كلامكم جيش المالكي وجيش المالكي خبصتونا به، هسه صار جيش مقدس. نعم المالكي. على العموم الحشد الشعبي اليوم هيئة حاله حال جهاز مكافحة الارهاب انقر بالبرلمان العراقي وموضوعه منتهي، وما جاي ترام راح يكلم. ترام طلع تصريح قال غلطه تاريخية، انتم مو اللي قاتلتوا والله لا يذبحهم ترام والله الا بالقرف الصين، بس طولي بالك. لحظة هسه قمتوا تبيعون بطولات باسم الامريكان، انتم مو قاتلتوهم على قوات احتلال، قوات احتلال هسه صارت ترام. اخذوا 200 مليون راحوا جابوا الامريكان علينا 200 حمولة. احنا اليوم مو مشكلة عيب ناخذ فلوس، راح نجيبهم بلاش. راح نجيبهم بلاش. مو السيد اخذ 200 مليون من رامسفيلد وفوت الامريكان علينا. دقيقة. من وت علينا؟ منو صيح نسواننا؟ منو شنو؟ منو اللي جاب الامريكان علينا؟ احنا السنة. مو عيب لا تخلينا نحكي. مو تطالبون بهم مو عيب الدول العربية تسمعنا. هسه الولاد يقول لي على السناب شات حتى من السعودية دا يتابعون، تخلونا ناس تتكشف ويا ناس. طبعا ابو جريدة الشرق الاوسط ابو السعودية من يشوف الشيعة يطعنون بعرض السنة اكيد راح ينتفض ويكتب. هذا الكلام ما مقبول من شيعه عراقك. لا انا ما اقصد على الشيعة، ذول السياسيين الشيعة. لا ما يصير. لا مو عيب، السياسيين الشيعة يطعنون بعرضنا، يطلعون بالتلفزيون يحكون على اعراضنا. طبعا ردة فعل تصير. اعطيني واحد حكى على العرض. كلهم. والله منو واحد؟ والله كلهم. لا تجمع لي، اعطيني واحد حكى على العرض. والله كلهم. مو هذول حموا عرضك بالانبار شيخ من نعم والله يخشون، والله ما يعرض، والله هم انتهكوا عرض العالم، هم باقوا ونهبوا وسلبوا وحرقوا. هذا البيجي وهاي شو اسمه تتبنيني موضوع الحشد. عيب هذا الحشد ما مقبول ترى. هذا المطار احجزه بالانبار واحمي عرضك، هذا استاذ يحيى. انا عرضي ما تزاودين على عرضي انت سحر، لا انت ولا غيرك تزاود على عرضي، عرضي انا دافع عليه. هم راح زودوا علينا واخذوا فلوس من الامريكان وفوتهم على العراقيين. هم اللي اخذوا فلوس. استاذ يحيى، هم سؤال اللي استنكروا. لحضرتك، سؤال لحضرتك استاذ يحيى. نعم. حشد الشعبي دخل محافظتك وانتهك اعراض المحافظة؟ اي نعم. يا ست سحر، أي نعم، إحنا صحيح. الحوار والنقاش الان جاوبني على سؤالي لو سمحت. نعم، يا ست يحيى. سحر، هذا مو نقاش، سؤالي. هاي مو حلقة نناقش بها امور تخص المحافظة وتخص المحافظة، مستقبل الحشد المحافظة. الشعبي دخلنا دخل في إشكالات لمحافظتك شخصية. وانتهك اعراض المحافظة؟ جاوبني على هذا السؤال شيخ لو سمحت. الخروقات موجودة، نعم الخروقات موجودة، بالأعراض؟ ولكن موضوع الانتهاك بالأعراض؟ الاعراض انا لم اشاهد ولم يعني ارى بعيني او اسمع بشكل مباشر هناك انتهاك للاعراض من قبل الحشد الشعبي او غيره داخل محافظة الانبار.